اذا المشيشه قالت لك غتذوق واحد المشيشه عندي هنايا. بسم الله. ماشي شوف بسم الله. كومون تيتر ميم. شوف عجبكم؟ سير على المشاش، سير الله يحفظكم، سير يلا. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى مع سوسو أمازيغ القناة ديالي. إذا اليوم غندير معكم إن شاء الله الكيش يعني بسيط ديال البوارو. هما كتشوفوه بعد ما قطعته، يعني جبت جوج بوارو تقريبا وقطعتهم على شكل دوائر تخفين، يعني هما رقاقين بزاف باش نقدروا نطيبوهم في يعني في عافيه تكون مهيله مع الزبده ان شاء الله. اذا المكونات جد سهله وكتكونوا في جميع كيكونوا في جميع البيوت تقريبا. عندنا جوج بوارو قطعتهم، عندي شويه د الكرافس اللي عنده المعدنوس ولا القزبور يدير شويه د المعدنوس، غير النسمه يعني كتكون شويه حامض، يعني النسمه ديال الكرافس كتكون زوينه، غير شويه د الوريقات ماشي بزاف، واحد الملعقه كبيره تقريبا تاع الكرافس. وغندير فروماج غابي وانتم على حسب اش من نوع د الفروماج عندكم، هذا غنديرو انا غير مع التخليطه ديال لاكريم في الفوق. وعندي دائما الصدر ديال الدجاج، حيت اللي عنده الطون يدير الطون، اللي عنده الكفته ديال سميتو يديرو. انا جو بريفير دائما عزيز عليا الصدر ديال البولي، حيت الصغار كياكلوا عليا وكيجي بنين بزاف الكيش تاع هذا مع سميتو. عندي 4 الحبات ديال البيض، هادو كيكونوا في الاخر، هادشي اش غنديروهم في الاخر. اذا دابا غنسبقوا. اول حاجه غنديروها ان شاء الله هي البوارو مع الكرافس، نزيدوا عليهم شويه د زيت الزيتون، واحد 2 ملاعق تقريبا. اللي بغا يدير حتى الزبده غندير انا، واخا هكا غندير واحد الطريفه، انا عزيز عليا زيت الزيتون، ولكن غندير معاهم شويه ديال الطريفه. بالنسبه للتوابل غنحتاجوا شويه د البوافر نوار الجوج، وهاد العطريه انا عزيزه عليا ديال الدجاج كندير فيها دائما واحد نص ملعقه، لانه هذه غير ملعقه صغيره. وعندنا هنا ازير ملي كتسمعوا به، انا يعني عنده نسمه ديالو زوينه، غندير فيه شويه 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 ماشي بزاف. وعندنا هذه زيت يعني غنحتاجوها في حاجه اخرى. اذا غندير التوابل هي الاولى، كتشوفوا انه نصف التوابل دائما كتبقى مع الاختيارات ديال الانسان، يعني على الذوق اللي كيبغي. دابا غندير انا شويه ديال الجوج وشويه ديال ازير، غنلوحو كيعطي واحد النسمه زوينه في البيتزا، فاللي عنده داك الشيح يديروا. المهم انا هادو بالضبط كنسم بهم دائما هاد العجائن. بسم الله. وهاد الكيش انا غنصاوب حتى لاباط، يعني ما غاديش نشريها على برا لانه ساهله وكتكون بنينه ديال الدار. وغنحتاجو واحد تقريبا نصف ملعقه ديال الملح على حسب الذوق ديالكم. بسم الله. اذا غنحرك شويه هادو باش يندمجوا مع بعض، ما خصناش نكثروا الملح لانه غنسمو مازال هاد البيض لا كريم والفرomage. الفرomage ديجا راه مالح شويه، يعني ما غاديش نقول مالح، مي المهم عنده لوغو ديالو باش ما ولا باط حتى هي، يعني باش ما تكونش القضيه مالحه. درنا غير شويه وغنخليوه يطيب غير بالخاطر حتى يطيح شويه صافي غيكون واجد. بسم الله. من بعد غنزيدو عليه الدجاج، هادشي اللي كاين. بالنسبه للعجينه اللي غنبدا معكم دابا، غنحتاجو جبانيه ديال الدقيق الابيض. عندي هنا نقدروا نحسبوا 2 ملاعق ديال الزبده. عندنا الملح، غندير شويه د الملح. عندي بيضه واحده، وعندي زيت الزيتون. يعني انا بالنسبه للعجينه غندير الزبده غنبدا دابا نيت ان شاء الله. نرجع معكم.
غنجي لهاد الجهه، ما عنديش انا بزاف ديال الاتساع. اذا عندنا 2 ملاعق هادو ديال الزبده تقريبا. عندي واحد ملعقه ديال الملح. غنزيدو بيضه كامله، وغنديرو كاس ديال الماء. انا الطريقه ديالي هذه، انا كنخلط كلشي وغنزيدو نخلطو شويه هاد العناصر هكذا. الزبده طبعا ما غاديش تذوب، ولكن سهله تذوب لانه هذه اصلا سهله تذوب. صافي كيقولوا يد وحده ما كتصفقش، صافي راه صعيب باش تفيلمي او ميم طون تعجن، ولكن غنحاول ما امكن ندير معكم. انا غنخوي نيشان هذه ديال لافاري. كاين اللي كيسبق الزبده ولا لافارين، عاد كيزيد الماء، كاين كل واحد وكيفاش كيدير. انا غنخلط كلشي حيت غنجمعها بزيت الزيتون بحال الطريقه ديالي في البيتزا بحال هذه. غير دابا هذه زدت فيها الزبده ودابا غنخلطها مزيان وغنكمل بزيت الزيتون باش غتجمع العجينه ديالي. كتجي روعه ورطبه وهشيشه احسن من داكشي كلشي ديال برا. سمحوا لي وسمحوا لي، يعني الحاجه ديال الدار كتكون عندها البنه مختلفه، وهذيك غير الا حنا مزروبين ونديروها صافي. ضروري كاع كنشريو في برا، ولكن اللي يقدر يطيب الحاجه في الدار راه كتكون احسن حاجه. عرفتي ما كليتي وعرفتي المذاق كيكون مختلف. دابا زيت الزيتون غنجمع بها العجينه وغنحطها واحد 5 دقائق ولا 6 دقائق باش ترتاح. عاد ديك الساعه غنخدمها معكم في الطاوه. اذا هاني خلطتها غير شويه دابا، غير جمعتها. دابا غنبقى ندير عليها الزيت. اللي كيبغي غير الزبده يدير الزبده. انا راه عرفتوني دابا بانه عزيز عليا زيت الزيتون. غنبقى نخليها شويه هكا، نجمعها غير شويه، راه ما تحتاج العجين بزاف، غير غتجمع وغترتاح شويه كتولي روعه ورطبه. اصلا راه كتبان لكم رطبه. بالنسبه للبواغو ديالنا هو طايح شويه. غنزيدو عليه الدجاج. انا هاد الجوج بدات كنخلطهم. اللي بغى يدير غير البواغو حيدو عاد يدير الدجاج ديرو، يعني كيبقى دائما اختيار وكلشي غيكون بحال بحال. انا هاد الجوج كنخلطهم، يعني درنا شويه الزيتة شويه الزبده، درنا البزار، درنا شويه التوابل ديال الدجاج وشويه الكرفس وازير، نسينا الازير. دابا درنا صدر ديال الدجاج اللي قطعنا على قطع صغيره، وراه ساهل يطيب. يعني غنخليوه هادي دابا يطيحوا شويه، اصلا غيكملوا مازال الطياب ديالهم في الفران. غنطيبوهم شويه شويه ما يكونوش قاسيين ونحيدوهم وغنحولوا ان شاء الله. غنضربوا شويه هاد العجينه تجمع ونحطوها هنايا ونخليها شويه. عاد غنديرها في هاد المول اللي غندهنو دابور بالزبده، وغنمشيو نديرو الكريمه ديال الكش. هاد الكريمه غندير كاس الحليب، واحد ابيض بيضه، غندير واحد ملعقه ديال مايزينا وشوي كوش ديال الملح، وعندنا الزبده غنديروا واحد تقريبا واحد 2 ملعقتين ديال الزبده. وغنكمل معكم من بعد باش نصاوبوها ونصاوبوها. بعد ما عجناها هي كتبان لكم بانه رطبه بزاف. هي العجينه ديالي يعني زدت مازال شويه الزويته كلشي. دابا غنحطها هنا ونخليها شويه. بغيتو تغطيوها ببلاستيك نغطيها بشويه د البلاستيك، هي اصلا ما تحتاج كاع. فوالا غنحطوها هنا شويه، واحد شويه. اللي بغى يحطها في الثلاجه يحطها في الثلاجه. انا عارف بانه ما تحتاج والو، لانه مع الزبده والزيت راهم كيرطبوا العجينه بزاف بزاف. بالنسبه لهذا صافي البولي ديالنا والبواغو راهم طايحين وطايبين. غنطفيو عليهم
غنمشيو دابا ان شاء الله باش نصاوبو الكريمه ديالنا. اذا غنبدا انا كندير الفرماج غابي في المول، ضربتها بلا فورشيت باش ما تطلعش، ما فيهاش الخميره يعني ما غاديش تطلع، ولكن المهم دائما خصنا نديروا الاحتياطات ديالنا. الفرماج كلشي هكا يعني غيكون غارق و كيش يعني عنده السمك ديالو مزيان. وغنديروا الحشوه ديالنا ديال الدجاج والبوارو نعمرو بارتو هنايا، لا ما نديرو غير هذاك الزيت ولا با بوزوان. كتشوفوا المذاق روعه. انا دقتو يعني هذا ديجا هاد لا روسيت، هاد الخلطه ديجا زوينه بنينه بزاف. البوارو انا زوين اصلا البوارو، حتى اللي عنده لو فير اللي عنده لو مونك دو فير الحديد ناقص وهذا راه مفيد يعني فيه بزاف ديال الفوائد. هاد البوارو بحال البصله بحال الثومه. بسم الله. وغنديرو هاد الخليط اللي هو بحال تقول لك كريم زعما. انا درت فيه البيض ودرت فيه شويه د الحليب، ملي ما بغيتش نخويه كامل غندير هما الاول شويه بشويه تنعمر به هنا، نزيدو عاوتاني غنسقيوه به فقط. صافي نخليو حتى شي بلاصه، ما غاديش نديروه كامل بريسك بركه. ونكملو بهاد الفرماج. نغطيو كامل. وها الكيش ديالنا في ميزون كاين موجود يعني المكونات بسيطه جدا. وغنتقل معكم باش نمشيو للفران اللي غندير على 200 تقريبا 200 في الحراره، في درجه الحراره، وغنديرو فقط لتحت وغنتحول معكم ان شاء الله للتقديم. ها هو من بعد ما طيبناه في الفرن وخرجناه كتشوفوا بانه محمر ولا بطايه كتشهي زوينه وبنينه. غنقدروا نقطع معكم ان شاء الله واحد لو مورسو. بسم الله. سمحوا لي بيد وحده كتجي القضيه. بسم الله. غنهزوه نتوما كتشوفوا مزيان لو مورسو كي داير محمر في دو كوتي تقريبا. غنجيب واحد لا فورشيت فين هي لا فورشيت؟ المهم ما خديتهاش، ندير غير لا كويير. بسم الله. ندوق معكم هاد شويه ونقول لكم لوغو كي داير. بسم الله. والله العظيم الا واحد المذاق خطير جدا. بصحة والراحة وشاية طيبة. اللي عجبو الكيش ديالي الطريقة ديالي يديرها ويجربها وما غاديش يندم، لانه الصغار وحتى الكبار غيعجبهم يعني واحد الذوق زوين بزاف. وتبارك الله عليكم ومرحبا مرة اخرى. وما تنساوش اللي عجبو الفيديو يدير لايك وبارطاج ويفعل الجرس باش يوصلوا دائما الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.